السلام عليكم، اخباركم؟ اليوم نوريكم 3 السيروات اللي زوينين وغزالين الكحبه، سيرتو الناشفه واللي كيصلحوا للوليدات الصغار والكبار في نفس الوقت. دونك غنبدا لكم بهذا. دونك عندنا هذا توبليكسيل كيدير 15 درهم و70 سنتيم، معلقه صغيره 3 المرات في النهار بالنسبه للوليدات الصغار فوق عامين، ومعلقه كبيره بالنسبه للناس الكبار. زوين بزاف. ندوز للاخر مباشره، هو هذا سميتو تيسيفون كيدير تقريبا 15 درهم 14 درهم و80 سنتيم، حتى هو زوين. ونوريكم ثالث